اهلا وسهلا، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مزيان؟ كي بقيتو مع الصحيحه؟ لاباس؟ نتمنىكم كاملين تكونوا على خير وبخير، وانتم الناس اللي كتبغيو نهار جديد، فيديو جديد، كله طاقة ايجابية وكله حماس وحده كاع. حبيبتي، نتمنى كلكم البنات تخليو لي واحد ال like وتشتركوا معايا في القناه. علاش حبيبتي ما كتشتركيش؟ خلي لي اختي علاش ما عجباتكش القناة وعاد خرجي، ولا الا عجباتك ديري لي واحد الاشتراك وال like فضلا منكم وليس امرا، هكا باش كتشجع اكثر واكثر ونبقى نحط معكم les vidéos كل نهار ان شاء الله يا ربي، الا ما حنتش كما العاده. المهم الكبيده، بديت معكم الفيديو من الصباح. حنا البنات فقت، المهم راكم عارفين كما العادة جمعت هكا الغطيوات، راه تبارك الله كيصبحوا الغطاوات هما حيت هاد الايام البرد بزاف بزاف. المهم هذا الفيديو هذا البنات اول فيديو في العام الجديد، كنتمنى يكون هذا العام يدخل خير على الجميع امه سيدنا محمد. واخا حنا راه البنات ما كان راه كما شفتوا ما شاركت معكم لا احتفال حتى حنا ما كنحتفلوا ما حتى شي حاجه، كنبقاو عادي، حيت هاد العيد البنات حنا كنعرفوا عيد الكبير وعيد الصغير، هما اللي تنعرفوا عيد الميلود هكذا وصافي. المهم الكبيدات، العام اللي داز كان عام اللي هو صراحة ما نقولكمش هلا يعيدوا، ولكن المكاتب كتصرف. يعني العام اللي داز مشاو فيه ناس اللي كنبغيو، بزاف د الحويجات اللي تغيرت في حياتنا في هذا العام اللي داز، وكنتمناو هذا العام اللي جاي يكون عام زوين وعام اللي مهم يكون فيه شوية د المسرات، ولكن كل عام البنات ورزقه وشنو كيكتب لنا الله نعيشو. ما نقولوش العام اللي داز كان خايب، ولكن نشوفوا ربي كيقدر لنا شي حاجة وخصنا دائما نحمدوا الله ونشكروه على كل حال. المهم الكبيدات، هنا كنقي القناريه، غسلت دوك الحكات ديال العطريه مسحتهم، ديال السكر اتاي مسحت ديك البليصه كما شفتوا. ايوا قلت لبابو خاوي غادي ندوز هكا القناريه نحيدها وعاد نكمل بالمسيح ونرد كل حاجة لبلاصتها. المهم هذا الفيديو البنات راه ماشي طويل بزاف، راه خفيف ظريف. المهم هنا شاركت معكم قبل ما نمشي للمدرسة كيفاش اختي كنكون كنطير من هنا ونجي هنا. المهم هنا غادي نكمل البنات بالنقيه القناريه. صراحة ملي كتكوني مزروبه وكتكون عندك القناريه شوية كيكون الحال صعيب والله، كتاخذ شوية د الوقت ولكن ماشي مشكل. المهم هنا غنكملها بالزربه وغادي نصب هكا الغديوه ديالي، غنضرب واحد الشفاه هكا خفيفة ظريفة. المهم البنات كنتمنى تقبلوا عليا، ومهم نتمنى كنرجع نشارك معكم فيديوهات يوميا، حيت قناتي البنات طاحت بزاف بزاف هاد الايام والله ما نكذب عليكم. صراحة داك المجهود اللي كنت دايرة فيها وقاتله راسي عليها، ولكن مشى كلشي، حيت ما حطيتش الفيديو غير يومين ولا 3 ايام صافي. مع حنا راه صحاب هاد القنوات الصغيرة ماشي شي وحدين اللي عندهم قنوات اللي زعما المتتبعين كيبقاو مستمرين معاهم، داكشي على قد الحال، المعنات على قد الحال، الروتينات على قد الحال، الشهيوات على قد الحال، كلشي اختي. المهم كنمشيو على قد جهدنا والحمد لله، ربي ما يخيبناش. هادشي اللي كاين الكبيدات. كنشكر القنوات كاملين اللي كيحطوني عندهم واللي كيدخلوا عندي، كنقول لكم لهلا يخطيكم، ندعموا بعضياتنا حتى يدير الله شي تاويل ديال الخير في هاد القنوات هادو. المهم البنات كلشي تبارك الله نقيقي وكلشي متولتو هكا في بليصتو، كيكون واحد الحماس واحد الحداقه. حيت البنات لا جيت نشارك معكم كلشي بالتدقيق من الصباح، الوقت ما غاديش يكفيني وانا الوقت عندي محصور. المهم هنا البنات عندي شوية ديال الدجاج، غادي نطيب الغديوه دغيا دغيا بالزربه. المهم هنا البنات درت داك طريفه الدجاج هنايا بصيله قطعتها وصافي، وغادي بصيله والثومه، كنقطع البنات البصله والثومه، حيت البنات دائما كنقول لكم انا الثومه بعد المرة ما كنحكاش، حيت كتعطي ديك الريحة ماشي بحال اللي محروقة بحال اللي، المهم بحال هكا. قطعت داك المعدنوس البنات، هنا غندير خلاص العطريه، غندير شوية ديال شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار، شوية ديال السكينجبير، الخرقوم. المهم راكم عارفين تبارك الله راكم كطيبوا تبارك الله، راكم عارفين الطياب كيفاش داير. وغير هي القناريه عندك البنات القناريه وعندك l'haricot، كيبغيو شوية العطريه بزايد، حيت البنات تبارك الله كيهزوا العطريه باش يجيوك بناني خصك ضروري تكثري شوية من العطريه. صافي البنات درت هكا العطريه ديالي، غادي ندير زويته هكا شوية مخلطه ما بين البلدية والروميه، وصافي. هنايا غادي نرد الطنجره ديالي تشحر، غير غتشحر البنات وتنزل لي ديك البصيله صافي خلاص. غادي نرمي عليها، نغسل القناريه نديرها عليها ونزيد شوية ديال الماء وصافي، وغادي نشد عليها. وهذه ها هي الغديوه ديالي وجدات. غادي نمشي البنات نضرب واحد الجفيفه هكا للدار خفيفة ظريفة، حيت البنات دابا في هذا البرد راه ما كنقدروا الصراحة نسيقوا. هنا البنات تشحرات ليا الطنجره على ما هكا نفضت وداكشي، وجمعت شي معينات كانوا مازال لي هكا في لابابو وصافي. غادي نخوي عليها ديك القناريه تبارك الله طرية البنات وجات زوينة البنات هاد القناريه، ما شهيتكم والله العظيم. دابا البنات راه كنمونطي لكم الفيديو مشهياها، قوت لي جات زوينة ودغيا طابت، يعني ما خداتش الوقت في الطياب. صافي هنا البنات كنرد كما شفتوا كنرد الدجاج من الفوق. درت شوية ديال القناريه، رديت عليها الدجاج من الفوق، وكندير ديك القناريه من التحت باش هكذا كيطيب لي الدجاج والقناريه دقه واحده، وكيجيو بنانين اكثر. حيت الا زولت البنات الدجاج كما كنت شحال هادي كندير، كنزول الدجاج ونرد القناريه طيب ونولي نرد عليها الدجاج، ما كيجيش الطياب هكذاك زوين. صافي زدت هنايا الماء اللي كيكفي. صافي الكبده ديالي وغادي نشد عليها، فاش تقرب الطيب غادي نحل عليها، غندير لها شوية ديال الحامض مصير اولا الحامض المهم اللي كان عندكم، وصافي وكتحطوا الغديوه ديالكم هيا وجدات. راه تبارك الله كتجي غزاله، وشكون اللي ما تيعرفش يطيب تبارك الله القناريه. صافي هنا البنات هاد البيت الماكلة كيصبح ضروري خصني ندوز عليه شي طيبة. هنا البنات هاد كما شفتوا هاد الزربيه درتها مقلوبة، حيت البنات على وجهها ما نقول لكمش كيفاش دايرة. وصافي المهم راه هاد البيت هذا ما نقول لكمش البنات هزه على قلبي، تيدير الله شي تاويد الخير ونبدلوه. والله البنات نقول لكم صافي مابقاش عندي الشهية باش هكذا زعما نخملو اولا، المهم طلع لي في راسي واحد الطلعة ما نقول لكمش كيفاش داير. صافي البنات هنايا شطبت خلاص البر، هنايا بوز الدار وداك الشيء، غندوز واحد التجفيفه وصافي البنات. هذا هو الفيديو ديالي هذا النهار، خفيف ظريف، كنتمنى يعجبكم وتشتركوا هكذا معايا في القناة، نبقى نشارك معكم اليوميات ديالي كما هما. لا قبلتوا عليا مرحبا بكم. صافي هنا دوزت البنات الشطيطيبه، وعاد نعاود بالتجفاف من بعد غنعاود هكا جفيفه خفيفة. المهم ما غاديش نشارك معكم كلشي حيت الوقت ما كفانيش صراحة، ما نكذبش عليكم وراه اختكم ما نقولكمش هكا كنفيق بكري. المهم هذا الفيديو راه صباحي، بديت هكا بديتو معكم من 9:30 ماشي بكري. المهم كيعجبني الحال صراحة الله فاش العيالات ديال المهم كتقول لك شي وحده راه فقت هكذا مع 7، كيعجبني الحال، ولكن البنات ما تنقدرش انا نفيق مع 7 ولا 6. المهم خصوصا في هذا الحال بارد. المهم ان شاء الله فاش يبدا يسخن الحال شوية او يكون عندي هكا الخدمة، فاش كتكون عندك الصنعة اولا الخدمة كتقدري تفيقي بكري، راه عندك واحد الهدف علاش كتفيقي. اما كتقولي هكا غير على الشغل وتماره وعلى هاد الروينه ديال الدار، راه يعني كديري فيها عينك، راه في ساعة المكانة راك كتساليها. صافي الكبيدات ديالي هنا لبست حويجاتي باش غادي نمشي للمدرسة. دابا راه البنات دابا راه 2 تقريبا. المهم هنا ساليت شغلاتي، درت ديك الطيطه هكا تسلقات، ودرت الباربه حتى هي تسلقات، وصافي درت لهم هنايا شوية ديال الابزار ومليحه، وغندير لهم شوية ديال الزيت والمعدنوس. صافي هذا هو الشليضه ديال هذا النهار، حيت زايدة البنات كتعجبوها هاد الشليضه هذه. الغديوه ديالي خلاص راها طابت. المهم هنا كان عندنا واحد الصورة ديال القران حفظتها بما طاب الغدا هكا من جمعت. ايوا صافي دابا غنحط الوليدات اللي تغداو وغادي نغديهم، عاد غادي نمشي. على حسب البنات ضروري ما كنخليهم مغديين، حيت انا تنجي حتى 5:30، وياسمين خلاص ما قارياش هذا النهار هذا، غادي تبقى مع خوها. بعد النهار البنات اللي ما كتكونش قارية، كتكون بعد المرة قارية، كندي ولدي معايا تما، واخا كيبرزطني واحد شوية ولكني كنصبر، اولا كنديه عند اختي كل نهار وكيفاش. المهم نمشيو نستافدوا شوية من القران، يعني نحفظوا شوية ديال القران. المهم كتحسي براسك والله العظيم الا كترتاحي ملي كتحفظي القران هكا، وكتعرفي بزاف ديال المعاني ديال القران، وبزاف ديال الصور كنكونوا كنحفظوهم غلط. يا ربي تسمح علينا وتقبل منا يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين الكبيدات ديالي، غادي نحط لهم يتغداو، وكنتمنى نكون راسي خفيف هكا وتدخل القراية دغيا دغيا لدماغي. والله العظيم البنات الا كنفرح بهاد القراية، واخا شنو نقول لكم غتجيكم حاجة عادية، ولكني شي حاجة اللي ما قاريش راه كتجي شي حاجة اللي هي زعما كبيرة. هذا الشيء اللي كاين الكبيدات. ايوا صافي المهم البنات هذه هي الكسيوه اللي كنت شاركت معكم البنات اللي في الفيديو اللي داز فصلتها، انا خيطتها البنات، راه ما شاركتهاش معكم هي ملبوسه ان شاء الله. المهم غير نسيت، المرة الجاية غادي نشاركها معكم ملبوسه هكا قدام المراية باش تشوفوا كيفاش جات، طلعت زوينة صراحة. ايوا المهم كما قلت لكم الغزالات ديالي، نتمنى تقبلوا على هذا الفيديو هذا خفيف ظريف. شكرا لكم بزاف بزاف والهلا يخطيكم. نتمنى تشتركوا معايا في القناة، والسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.